عليكم خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم. كي درتو؟ لاباس هانيين؟ كي دايرين مع هذا الحجر الصحي اللي عطانا الله هذا الوباء هذا، ونتمنوا على الله ربي الحبيب هو اللي يهز علينا هذا الوباء، علينا وعليكم وعلى جميع أمة سيدنا محمد، خوتنا العرب والمسلمين والعالم بإسره. كنتمناو وكنصليو وكندعيو ربي يهز علينا هذا الوباء في اقرب وقت ولا يطول بينا يدين، وكنطلبوا الله وكنترجاوه لينا ولجميع المسلمين. جيتكم بواحد الوصفه. انتما غادي تقدروا تكونوا سمعتوا عود النوار، بالعربيه كيقولوا له قرنفل وكيقولوا له عود النوار، بالصبليونيه كيعيطوا له كلابو. هاد الوصفه هادي راه جيت صحيه، اللي كان عرف راسو عطس وجاتو السخانه ويديه بردو عليه ورجليه، اول حاجه ما ينوض يدير كاسرونه ديال الماء تبدا تغلي، يدير كاسرونه ديال الماء، يدير تمن 2 كيسان ديال الماء، 2 كيسان حتى ل 3 ديال الماء. انا غادي نعبرهم حداكم باش غادي تشوفوا. غنديروا الكاس الاول، ها هو الكاس الاول والكاس الثاني والكاس الثالث ديال الماء. هذا الثالث ديال الماء. علاش هاد 3 الكيسان ديال الماء؟ باش هاد 3 الكيسان ديال الماء باش منين يغلى لنا الماء يضرب الغليه مزيان، غادي يطلع بزاف ديال الباخ، وداك الباخ مني غيطلع هاد الماء هذا ومني غيغلى مزيان. هانتوما معايا تبقاو في العمليه باش تشوفوا اي حاجه مباشره. مني غيغلى لنا الماء مزيان غادي نديرو عليه هذا عندي انا عود النوار. ها هو عود النوار، حيت انا شريته في الشاسيه وخويته في هذه القرعه هذه، حيت هنا كيتباع عندنا في الشاسيات، ولكن عود النوار اللي صحيح كيتباع في القرعه ديال الدجاج. انا درته في القرعه ديال الدجاج وكتباع عليه عود النوار. هذا عود النوار هذا علاش غادي نستعملوه؟ من بعد منين غيبدا يغلي لنا الماء، غادي نقبطوا معلقه ديال عود النوار وغنضيفوها في هاد الكاسرونه هذه، وغنحاولوا تكون عندنا حدانا فوطه او دره كبيره اللي غتغطي لك كتافك وتغطي لك النص ديال الذات ديالك، غتغطي الراس ديالك. وغادي نديرو بحال بانيو ماريه، غادي تبقى نستنشقوا داك الماء ديال داك الباخ اللي طالعين من داك الماء ديال الماء ومعلقه ديال عود النوار. ونتمنى على الله خواتاتي تكونوا فهمتوا هاد الطريقه هذه. انتما انايا دايره سدها بالسكوتش. علاش سدها بالسكوتش؟ حيت عندي هاد القرعه هذه فيها 4 ديال التقابي كبارين، وباش انا مني غادي نبغي ندير ما غاديش يهبط ليا عود النوار كله، سديت هاد شويه بالسكوتش. ها هو شديت هذا الرويس هذا بالسكوتش وخليت يلاه 2 عوينات صغيورين باش ديما نكون كنهز غير قياس، حيت هو عود النوار راكم عارفين عود النوار راه حار بزاف. الا درتي غير عود ديال عود النوار في فمك كيخلي لك فمك جامد. هي من الاحسن كديري غير شويه. دابا انا هادي غندير معلقه صغيره، هانتوما ها هي معلقه صغيره ديال عود النوار، كاسرونه 3 الكيسان د الماء، وغادي نضيف عليهم
هاد المعلقه هادي ديال عود النوار. وكتطلع شي ريحه ما نقولكمش، يا سلام، شي ريحه صحيه وزوينه وكتنفع بزاف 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 بزاف. جميع الجراثيم، جميع الفيروسات، جميع اي حاجه، اي واحد في الخوت وفي الخواتات، اي واحد في الخوت وفي الخواتات. وكنوصيكم والله يجازيكم بخير، هاد المعلومه هادي راه صحيه وجد صحيه. اللي حس بالعطسه وحس براسو كيحرقو وحس بالسخانه وحس بيديه باردين ورجليه باردين، اول حاجه ما يدير حتى شي حاجه. اول حاجه غينوض يدير كاسرونه ديال الماء، 3 الكيسان ديال الماء، وغيدير معلقه ديال عود النوار وغيغطي راسو مزيان، وغيبقى يستنشق داك الباخ اللي طالعين من داك الكاسرونه، حنا كنقولوا البابور بالصبليونيه، على النيف وعلى الفم، باش داك الريحه ديال عود النوار كتدخل داخل في العروق ديال المعده وديال الاستوماغو ديال الكرش ديال كل شيء. كتشم كتستنشق من النيف ديالك ومن الكرش، حيت ملي كنستنشقوا من الفم ديالنا راه كتهبط حتى الكرش ديالنا. تحاولوا ديروا هاد العمليه هادي. اي اخت او اي اخ تعرض لهاد الحوادث ديال الراس كيحرقوا ولا العطسه والسخانه واليدين باردين ورجلين باردين، وراه غادي يدير هاد التجربه هادي وما غتبقى فيك حتى شي حاجه ان شاء الله باذن الله. هادي راه وصفه مجربه وبزاف، واخا تكون كورونا عاد كي بداتك ولو شي اعراض بنادم تعرض لهم راه ما غيبقى بجهد الله حتى شي حاجه. وهاد الوصفه ديال عود النوار راه غديروها وتجربوها وغادي ترحموني عليها ان شاء الله باذن الله. والله يجيب الشفاء للجميع خوتنا المسلمين والعرب وجميع العالم باسره. العالم باسره كنطلبوا الله يتشافاو خوتنا كلهم، واللي مات ندعيو له بالرحمه، واللي مازال الله يهديكم اخوتنا. الا ما ديروا الحجز في ديوركم، جلسوا في ديوركم، ديروا بحالنا حنا في اسبانيا الحمد لله على كل حال محشيين في ديورنا، واللي قدينا عليه راه حنا كنعاونكم به ولو حتى كلمه زوينه على صدقه ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم، وكنتمنى لكم تستافدوا من هذا الفيديو هذا ديال هاد الماء وعود النوار، الماء وعود النوار، الماء والقرنفل. ديروا في بيوتكم، راه كيحيد الجراثيم، كيحيد جميع الفيروسات ديال الذات كلها. وغادي ديروا تجربه وغادي تردوا عليا. والسلام عليكم والى الفيديو القادم ان شاء الله.